السلام عليكم خاوتنا، صباح النور عليكم، مرحبا بكم عند محلات اسطنبول. هاي دخلت البضاعة كما عودناكم، دخلت الزربية هذه. هاي شوفوا ربي يبارك خاوتنا، هذه هكذا شوفوا كيف تجي. هذه راهي تشبه تاع 250، بصح هذه دير 230 الف. هذه ها كيف تجي، هذه تاع بيلا خاوتنا. شوفوا كيف راهي دايرة، فيها الالوان. هذه 230 اللي راهم يبيعوا فيها 240 و 250، وهذيك هذه راهي 230 الف برك عند محلات اسطنبول. المحل راه في طريق اللور خاوتنا. شوفوا كيف تجي، هاي كيف تجي، هذه دير 230 الف. شوفوا كيف مواسيه، ها روح نحي لهم نشوف. هذه دير 230 الف وفيها الالوان، كمية راهي كاينه خاوتنا. شوفوا كيف دايرة هذه هكذا، و la plupart تاع les motifs تاعها يجيو fleuris. هذه راهي خفيفة شوية على الاخرى. هذه اللي يقول لكم باللي هذه كاينه عندي تاع 240 الف وهي تاع 250، راهي ماهيش كيف كيف. هذه رانا نبيعوا فيها حنا 230 الف. هاي خاوتنا كيف دايرة، ها تجي خفيفة على الاخرى، والكميه راهي فيها، ها فيها les motifs. هذه 230 الف وتاع 250 راهي كاينه grande différence ما بيناتهم. هاي تاع 250 الف كيف راهي دايرة. هاي خاوتنا، حنا المصداقية خاوتنا، حنا نخدموا بالمصداقيه. هاي شوفوا ربي يبارك، هذه تاع 250 الف، راه كاين فرق، ارواحوا شوفوا تسمى باش واحد ما يكذب عليكم خاوتنا. هذه دير 250 الف. هذه موديل واحد اخر كما راكم تشوفوا، الالوان راه فيها، انا نحطه في les photos تاعها. هذه 250 الف، والاخرى كيما هكذا خاوتنا. هاي هذه تاع هذا الموديل يدير 230 الف، نفس القياس، نفس كلش، بصح la qualité راهي ماشي كيف كيف. هذه 230 الف. مرحبا بكم عند محل اسطنبول، راه كاين جديد كما عودناكم خاوتنا، راه كاين كلش، دخلنا كلش. مرحبا بكم، انتظرونا في فيديو جديد. هذا الفيديو رانا درناه للتوضيح فقط. هذه راهي دير 230 الف عند محلات اسطنبول. مرحبا بكم، المحل راه في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس. رقم الهاتف 05 42 36 96 72. مرحبا بكم خاوتنا، شعارنا راه الجودة والكمية والسعر. مرحبا بكم، ما كانش اللي ينافسنا حنايا. مرحبا بكم خاوتنا، وانتظرونا في live جديد.